مستوى البحار يرتفع والجليد ينهار في القطبين. درجة الحرارة ترتفع في الصيف لتشكل موجات حر قاتلة، أما الشتاء دافئ لا برد فيه. ورغم زيادة الفيضانات يضرب الجفاف كثيرا من مناطق الأرض، بينما تنتشر الأوبئة ويمتد التصحر وتتقلص إمدادات المياه العذبة، بالتزامن مع حروب مدمرة ربما يكون وازعها الوحيد البحث عن الماء والطعام جراء تصاعد حدة التلوث والاحتباس الحراري، لتتفاقم أزمات الندرة والأزمات الإنسانية مع زيادة مستويات الوفيات، بعد أن يكون عدد البشر وصل إلى نحو 10 مليارات نسمة، لتفيض أعداد البشر عن قدرة كوكب الأرض. حينها حتى النباتات ستأخذ وقتها للانتقام من بني البشر، فالغابات والنظم البيئية البرية الأخرى ستتأثر بالاحترار العالمي، وستتحول إلى مصادر لإنتاج الكربون بمعدل مبالغ فيه، بعد أن تفقد قدرتها على امتصاص ثاني أكسيد الكربون في ظل زيادة انبعاثات الغازات الدفيئة حول العالم، ما سيجعل حتى الأكسجين سلعة نادرة يحترب عليها الناس الذين لن يشهدوا انقلاب شكل الكوكب والأحياء على ظهره فقط، بل سيكونون شهوداً على انقلاب وتغير أشكال البشر أيضاً. كل هذا سيحدث قريباً، وتحديداً في عام 2050، إلا أن هذا التشاؤم المطلق لمصير البشرية يواجهه متفائلون بالتقدم التكنولوجي الذي سيوفر الطاقة المتجددة ويعطي البشر القدرة على الاندماج بالظروف الجديدة، خاصة مع طفرات تطور علوم المواد والتكنولوجيا الذكية والتصنيع المضاف المتمثل بالطباعة ثلاثية الأبعاد، إضافة لاستكشاف الفضاء التجاري والتكنولوجيا الحيوية، ما سيوصل البشرية بحسب أنصار التكنولوجيا إلى حقبة من الوفرة في الطاقة والثروة والصحة والموارد الجديدة. حروب الماء والأكسجين. إن كان هناك مسؤول وحيد عن الطفرة الكبيرة في عدد سكان العالم فهو التقدم جراء تطور الطب والتكنولوجيات والخدمات الصحية. بات متوسط عمر الإنسان 80 عاماً، بعد أن كان متوسط الأعمار نحو 40 عاماً قبل نحو 150 عاماً فقط. كما انخفضت نسبة وفيات الأطفال خلال الولادة إلى 4% بعد أن كانت تتجاوز 40%، ما أدى لتضاعف عدد السكان خلال فترة وجيزة من عمر الأرض. ففي أواخر عشرينيات القرن الماضي بلغ عدد سكان العالم ضعف المليار نسمة تقريبا التي بلغها في القرن التاسع عشر، وبحلول منتصف السبعينيات تضاعف العدد مرة أخرى واقترب من 4 مليارات نسمة، وبعد نصف قرن في أيامنا الحالية تضاعف العدد مرة أخرى ليبلغ أكثر من 7.8 مليارات نسمة. ولأن كل عام يشهد ولادات تتجاوز ضعف عدد الوفيات، سيرتفع عدد البشر بنحو 80 مليون نسمة كل عام، ما حدا بالأمم المتحدة تقدير أن 9.7 مليارات نسمة سيكونون على سطح كوكب الأرض في عام 2050، بينما تشير تقديرات أخرى إلى أن عدد البشر سيقترب من 16 مليار نهاية القرن الجاري، ما سيؤدي لكوارث طبيعية وبشرية ليس فقط جراء الانبعاثات الكربونية، بل نتيجة تراجع التنوع البيولوجي بسبب زيادة أعداد البشر والاستهلاك غير المستديم، وتزامن الانفجار السكاني من البشر مع انقراض الأنواع الأخرى، إضافة لتدمير للمساحات الآمنة للطبيعة لتشح الأمطار ويعم الجفاف وتختفي جل المحاصيل، ما يمكن أمراضاً حيوانية جديدة للقفز وضرب البشر أخطر بكثير من سلالة كورونا.
ومع قلة الطعام وشح المياه وندرة حتى الأكسجين قد تتحول الأرض إلى ساحة معارك على امتدادها. لكن هذه المرة ليس بحثاً عن الطاقة والثروات، بل يكفي أن يكون سبب حروب مدمرة بعض المياه أو ربما لاستيطان مناطق فيها أكسجين. بينما يعول خبراء وباحثون على ما باتت تسمى الثورة الخضراء للحد من الاحتباس الحراري وزيادة الغطاء النباتي، مع دخول التطور الثاني من التحول الديموغرافي المتمثل ببدء انخفاض معدلات المواليد في جميع أنحاء العالم، وزيادة التحضر والتعليم والتقدم المادي، حيث يقل عدد المواليد وتميل النساء الأكثر صحة وتعليما إلى المطالبة بحقوق تتعدى عتبة الإنجاب ورعاية الأطفال، ما قد يكبح بالنهاية التفجر السكاني المتوقع. التكنولوجيا أصل الداء والدواء. في وقت يبدو أن الكوارث ستتوالى تباعا على الأرض اعتبارا من عام 2050، فإن التكنولوجيا التي هي سبب العلة قد تكون الدواء لتأخير انقراض البشر، حيث سيتحول التقدم السريع للتكنولوجيا من خانة العداء المطلق مع المناخ إلى تسخير التعلم الآلي والذكاء الاصطناعي لتطوير مدن مستدامة تستوعب أعدادا هائلة من السكان وتكون غير قابلة للغرق، مع التغلب على أزمة نقص الغذاء والماء وحتى الأكسجين، خاصة وأن المعهد الدولي للبيئة والتنمية توقع أنه بحلول عام 2050 سيعيش ما يقرب من 68% من سكان الأرض في المراكز الحضرية، ما يعني أن كل النمو السكاني تقريبا من الآن وحتى عام 2050 سيحدث في المدن. بالتالي تخطط البشرية لاستخدام تكنولوجيات متقدمة في بناء مدن المستقبل، بينها المنازل الذكية التي ستمكن الساكن من الوصول إلى كل شيء في منزله من خلال البلوتوث والإنترنت اللاسلكي، ما سيحول إنترنت الأشياء لحقيقة واقعة، مع ربط العالمين الرقمي والحقيقي بشكل لا يمكن الفصل بينهما، وتجربة الناس للعالم الحقيقي من خلال الواقع المعزز والواقع الافتراضي AR VR بمساعدة الذكاء الاصطناعي، ما يتيح التواصل الذي يقترب من الحقيقة بشكل كبير من دون الحاجة للتنقل وزيادة التلوث وإهدار الطاقة. كما ستشهد مدن المستقبل العمل بالأنظمة الموزعة القائمة على توزيع الطاقة والمال والسلع والخدمات من خلال إدارات لا مركزية، خاصة الكهرباء، إذ سينتقل العمل من محطات توليد الطاقة التي تقع بعيداً عن المناطق السكنية حالياً إلى نظام جديد بحلول عام 2050، بحيث يتم تزويد المدن من الداخل بمحطات للطاقة تعمل بالطاقة الشمسية وطاقة الرياح وطاقة الكهرومغناطيسية والطاقة الحرارية الأرضية والكتلة الحيوية. كما ستوفر المباني الكبيرة طاقتها الخاصة باستخدام الصفائح الشمسية المدمجة والتوربينات ومولدات الوقود الحيوي. حلول المدن المستقبلية عام 2050 ستتضمن أيضاً مفهوم العمارة البيئية القائمة على توطين العمليات الزراعية والمساحات الخضراء جنباً إلى جنب مع المراكز السكنية والتجارية. وفي حين أن معظم المدن حالياً ثنائية الأبعاد مع ارتفاعات فردية، فإن العمارة البيئية ستكون ثلاثية الأبعاد ومدمجة في البيئة المحيطة. وفي المدن المستقبلية يبرز أسلوب كريستال آيلاند التي ستكون عبارة عن بناية مضغوطة تشبه البرج المدبب، وتلف البناية بأكملها طبقة كجلد ثان من النباتات يسمح بالتنفس، مع غلق الطبقة في فصل الشتاء لمنع فقدان الحرارة وفتحها في الصيف لتبريد الداخل. كما تبرز من بين مدن المستقبل مدينة مصدر في الإمارات، وتعمل بمزيج من الطاقة الشمسية وطاقة الرياح مع التحكم بالإضاءة والمياه بواسطة أجهزة استشعار للحد من الاستهلاك، على أن تستخدم المدينة مياه الأمطار أو تلك يتم التقاطها من قبل المكثفات، إضافة إلى إعادة تدوير ما يصل إلى 80% من مياه الصرف الصحي.
وتبقى المدن العائمة أهم ما سيبنيه البشر من مدن المستقبل عام 2050 لمواجهة ارتفاع منسوب مياه البحر والخطر المحدق بسواحل ومدن ستختفي من الوجود. ومن بين أمثلة المدن العائمة تبرز مدينة بوسطن أركولوجي المصممة على شكل مستطيل مع هياكل متقاطعة في داخلها، وتضم 15,000 شخص، وتشمل الفنادق والمكاتب ومساحات البيع بالتجزئة والمتاحف وقاعة المدينة. وتستمد المدينة قوتها من الطاقة الشمسية وطاقة الرياح. أما مدينة الحصاد فهي مجمع عائم يتكون من وحدات مربوطة قطرها ميلين، وستكون قادرة على إيواء 30,000 شخص داخل 4 مجتمعات، مع تخصيص ثلثي المساحة للزراعة وثلث للصناعة الخفيفة. وستطفو المدينة بأكملها ومرساها في قاع المحيط، ما يحول دون غرقها أو تأثرها بالصفائح التكتونية والزلازل. وتعد مدينة ليلي باد أحد أهم مدن المستقبل لمواجهة غرق السواحل، فهي مدينة عائمة مكتفية ذاتيا تماما، يمكن أن تستوعب ما يصل إلى 50,000 شخص. أما الطاقة التي ستمد مدينة ليلي باد ستكون من خلال مزيج من الطاقة الشمسية والرياح والمد والجزر والكتلة الحيوية، بينما سيكون الهيكل بأكمله قادراً على امتصاص ثاني أكسيد الكربون من الغلاف الجوي من خلال الجلد الخارجي لثاني أكسيد التيتانيوم. كما تعد المدينة العملاقة هرم شيميزو نموذجاً سكنياً سيقطنه البشر عام 2050، حيث استوحت اليابان فكرة هذا البناء العملاق من الهرم الأكبر في مصر. ومن المخطط بناء المدينة العملاقة في خليج طوكيو على ارتفاع 6,575 قدماً لإيواء 1,000,000 شخص، مع اعتماد التصميم بالكامل على المواد الفائقة في المستقبل مثل الأنابيب النانوية الكربونية. شكل البشر في 2025. كيف سيكون شكل أحفادنا في المستقبل؟ هو سؤال ما زال يؤرق الإنسان في ظل تصورات لبشر مستقبليين يستمدون قوتهم من إضافات إلكترونية متطورة تشملها أجسادهم، مع خيال علمي طبي يتحدث عن عودة أطراف البشر للنمو إن بترت أو شاخت، وتحول العيون إلى الكاميرات، وربما زرع شرائح بالدماغ لتضاعف الذكاء البشري. كل هذه الافتراضات قد تصبح حقيقة ربما في المستقبل البعيد، لكن الحديث عن عام 2050 سيحمل تغييرات بشكل الإنسان، لكن بدرجة أقل، بينها أن يصبح الإنسان أصغر حجماً وأكثر نحالة، ما يوفر لأجسادنا الطاقة التي تحتاج إليها في عالم مكتظ بالسكان، مع اتساع في العينين جراء النظر المطول للشاشات، وانحناء أكبر بالظهر نتيجة انحسار النشاط البدني، وسيطرة الأعمال المكتبية واستخدام التكنولوجيا أكثر وأكثر. ومن المؤكد أن إنسان عام 2050 سيكون أكثر ذكاءً، فمع تمكن البشر حالياً من تحديد الجينات المسؤولة عن تطور الدماغ، سيكون بمقدور الأطباء مستقبلاً زرع جينات الذكاء وتفعيلها، كما سيستطيع البشر من انتقاء جينات الوليد في المستقبل. ولدى العلماء اليوم التقنية التي تمكنهم من تعديل جينات الأجنة، لكن الأمر مثير للجدل، وفي المستقبل سيمكن انتقاء كل الجينات في ظل مخاوف من خلق إنسان هجين، إلا أن هذه المخاوف لن تكون موجودة قبل 100 عام. وجراء الهجرات التي تأتي من الريف إلى المدن، تبرز مخاوف أيضا من زيادة التنوع الجيني بين سكان المدن، بينما يقل بين سكان الريف، ما قد يسبب تباينا بالشكل والقدرات على أساس جغرافي. وسيدخل الحديث عن تغير شكل البشر منحا آخر في ظل استطاعة البشرية استعمار الفضاء واستيطان كويكب كالمريخ. فمع وجود جاذبية أقل على سطح المريخ،
قد يتغير شكل العضلات بالجسم البشري، وربما تطول أذرعنا وسيقاننا. وفي بيئة أكثر برودة تشبه ما كانت عليه الأرض في العصر الجليدي، قد يصبح الإنسان مشعراً أكثر حتى يتسنى له الاحتفاظ بحرارة الجسم. إلا أن كل افتراضات تغير شكل الإنسان تمتد بكل تأكيد لما بعد عام 2050 الذي ربما سيكون فيصلاً باستمرار حياة البشرية على الأرض، أو مقدمة لانقراض الجنس البشري جراء الحروب والمجاعات والأوبئة.